موعدنا غدا ان شاء الله تعالى في live خطير جدا، promotion واعره، شي حاجة البنات الهبال، liquidation totale، شي حاجة البنات واعرة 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 بزاف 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 بزاف. شوفي، ما ديري في بالك حتى حاجه. غدا مع 3:30 غادي تفرجي في اليسر شوب في ال live اللي غادي يكون غدا مع 3:30، لان داكشي البنات خطير بزاف. ال week-end غادي ديروا ان شاء الله programme وتجيو المحلات ديالنا، غيكون داكشي خطير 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 خطير. نقدر نقول لكم كاين مونطوات اللي كانوا بالزبابل ديال الفلوس راه ولاو ليكم بطاطا. كاينه البنات des tuniques sport اللي يلاه دخلوا غيوليو بثمن واعر واعر واعر. اي حاجة في المحل، اي حاجة في المحل غدا غادي تكون liquidation totale.